سلام من الله عليكم ومرحبا من جديد بكل المتتبعين والمشتركين لقناة المستر سفيان. دائما يتمنى أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. فإن شاء الله في هذه الحلقة سوف نتحدث ونناقش بعض الخدع التي تقوم بها بعض الإدارات الصينية. نعم، إن شاء الله في هذا الفيديو سأكشف لكم الحقيقة وسأريكم الحقيقة وسأعطيكم عصارة السنين والخبرة في تطبيقات الدردشة الصوتية. يعني كيف بعض الصينيين يقومون بالنصب على الموظفين والوكالات، كيف يستغلونهم، وأعطيكم فكرة عامة وأعطيكم بعض النصائح كي تستفيدون من خبرة المستر سفيان. فإذا كنت أول مرة تشاهد قناة المستر سفيان فلا تبخل علينا بالاشتراك في القناة ودعم قناة المستر سفيان ومشاركة الفيديو مع الأصدقاء ليصلك دائما جديد قناة المستر سفيان، فهي قناة متخصصة في شروحات تطبيقات الدردشة الصوتية وكل ما يهم الدردشة. فدعونا ندخل مباشرة في صلب الموضوع. فكلنا نعرف، والبعض الذي يشاهد هذا الفيديو يعرف أن إذا تريد أن تقوم أو تربح المال أو تكسب المال من تطبيقات الدردشة الصوتية، هناك طريقة: إما أن تشتغل كمضيف أو تكون وكيل للتطبيق. يعني تتواصل مع صاحب البرنامج أو ممثل البرنامج أو مدير البرنامج، فسميه كما تشاء أنت. فأنت يعطيك هو سياسة التطبيق وأنت توافق عليها وتشتغل معه، يعني بالساعات أو بالتارجت، يعني على حسب السياسة التطبيق. فأنت لما توافق عليها كوكيل تبحث عن مضيفين أو مضيفات كي يشتغلون معك، وأنت تستلم راتب المضيفات من الصيني أو المدير وتقوم بتوزيعها على المضيفات وتأخذ أنت نسبة من هذا الراتب. فالخدعة أو الفكرة كيف يقومون هؤلاء الصينيين. فمثلا أعطيك أنا فكرة، أعطيك خدعة يقوم بها الصيني. ففي بعض التطبيقات، وأنا لا أحب أن أذكر اسم هذا التطبيق، كان هناك يعني تقريبا 4 أو 5 وكالات، كل وكالة كانت تحتوي على 20 مضيف. فسياسة هذا التطبيق ما هي؟ سياسة هذا التطبيق هو أن الفتاة أو المضيفة تجلس في المايك، يعني تقريبا أظن أنها كانت 3 ساعات، وتقفل التارجت ب200 الماسة. يعني يجب عليها أن تستقبل 200 الماسة. يعني كي تحصل على 200 الماسة يجب على الداعم أن يرسل لها هدية بقيمة يعني تقريبا 800 أو 700 كوينز. أظن أنها 700 كوينز. نعم، يعني البرنامج يأخذ 70% وهي تأخذ 30%. فالتطبيق ماذا فعل؟ يعني انتظر إلى آخر الشهر، يعني تقريبا نهاية الشهر، ربما بقيت 5 أيام أو 6 أيام على نهاية الشهر كي يقوم المضيفات باستلام راتبهم. فيوم من الأيام يعني انقلب التطبيق رأسا على عقب. ماذا فعلوا؟ جاءوا 2 دخلوا إلى التطبيق فبدأوا يوزعون الهدايا بالمليارات والمليونات من الكوينز، يوزعون الهدايا على المضيفات، والمضيفات تستقبل الهدايا وفرحانين بالهدايا. وبعد قليل ظهر مشرف التطبيق فقال لهم، ماذا قال لهم؟ قال لهم التطبيق تعرض للاختراق. عفوا، التطبيق تعرض للاختراق. وهذه خدعة كبيرة يقع فيها الوكيل والمضيف. التطبيق اخترق، إذن هذه الكوينزات مضروبة، هذه الكوينزات غير كوينزات يعني غير قانونية. ف
فبدأ البرنامج بسحب منهم كل الألماس، يعني ضرب لهم شقاء شهر كامل من العناء وجمع الكوينزات في الصفر. يعني جمع لهم الكوينزات القانونية وسحب منهم الكوينزات التي قاموا بإرسالها هؤلاء من يدعون أنهم هاكر. وفي الحقيقة لا يوجد هاكر، بل الصيني وصديقه هم من دخلوا على التطبيق وقاموا بلخبطة التطبيق. بدأوا يرسلوا الهدايا بالمليون والمليارات على المستخدمين، وفي الآخر قالوا لهم التطبيق تعرض للاختراق وسحبوا الكوينزات ولم يدفعوا لهم، بل دفعوا لهم الراتب ولكن لم يدفعوا لهم الراتب كامل يعني كما يستحقون، لأنهم سحبوا منهم كوينزات قانونية والماسات غير قانونية. وهناك طريقة أخرى يقومون بها وقاموا بها في أحد التطبيقات، أيضا لا أحب أن أذكر اسم هذا التطبيق. ماذا فعلوا؟ يقومون بإطفاء السيرفر أو إيقاف السيرفر أو قطع الإنترنت عن السيرفر. فأنت تريد أن تدخل إلى التطبيق فلن تستطيع الدخول إلى التطبيق، وإذا كنت داخل التطبيق فالتطبيق سوف يطردك. عند انطفاء السيرفر سوف يطردك التطبيق، سيطرد الجميع. ماذا ستفعل؟ سوف تتصل بصديقك عبر الواتساب. ماذا يحدث؟ يقول لك لا نعم أنا أيضا التطبيق لا يشتغل عندي، وتتصل بصديق الثاني نفس المشكلة، صديق الثالث نفس. ماذا يقع؟ ربما التطبيق اخترق. فالصينيون أذكياء قاموا بإطفاء السيرفر كي تظن أن التطبيق تم اختراقه. بعد يعني تقريبا ساعة أو ساعتين أو 3 ساعات يقومون بتشغيل السيرفر وترجع المياه إلى مجاريها، والكل يدخل إلى التطبيق ويطلقون إشاعة التطبيق اخترق، وهو لم يخترق في الحقيقة. والكل يقول ماذا يدخل يعني يدخل على حسابه كي يطمئن على عدد الألماسات فيزيد 0، ثم يدخل المضيف الثاني المضيف الثالث فيجد 0، وتقع ضجة كبيرة. ماذا حدث؟ دخل هاكر واخترق لكم كوينزاتكم وضرب لكم شقاكم في 0 فقط. هذه خدعة من إدارة صينية كي لا تدفع لك أنت راتبك، كي تنصب عليك بهذه الخدع. فأنا أقول لكل من يعمل كوكيل أو مضيف يجب أن تضمن حقك، لن تنازل. إن اخترق التطبيق قل له أنا لا أتحمل المسؤولية، فأنت تتحمل المسؤولية. كانت هذه فكرة، وأحب أن أشارك معكم كي تستفيدون ويستفيدون بعض الوكالات الذين يتم النصب عليهم من طرف الصينيين. وأقول لهم حذاري من هؤلاء الصينيون، لأنهم أذكياء ويعرفون كيف يلعبون بالعقول العربية، خاصة العقول العربية. ودائما كان معكم المستر سفيان في فيديو يحب أن يشارك معكم بعض الخبرة، وإن شاء الله سوف نقوم في الفيديوهات اللاحقة بالتطرق إلى عدة معلومات خطيرة عن هؤلاء الصينيون. وأتمنى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع الأصدقاء وتدعموا قناتي دائما، قناة المستر سفيان، أول قناة في العالم العربي تشرح تطبيقات الدردشات الصوتية. وأستودعكم سلام من الله عليكم. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.